سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله، الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله، الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. حضرت الصلاة يا عباد الله، حضرت الصلاة يا عباد الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. ما لب حاج وطاف بالبيت طائف، الله أكبر ما سعى بين الصفا والمروة ساعي، الله أكبر ما وقف واقف بعرفات ودعا داعي، الله أكبر ما جرت دموع المستغفرين الشعب الغبار، الله أكبر ما باحت قلوب بسرها وذنوبها ودنت من ربها. الحمد لله الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. أشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد مجيب الدعوات، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدًا عبده ورسوله المرجوة شفاعته يوم العرض على رب الأرض والسماوات. الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. على أن جعل أضاحينا من بهيمة الأنعام، قال الله عز وجل: وحق القول قوله، والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير. رحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأكملين أتمعنا على أشرف المرسلين وعلى آله وصحابته أجمعين. نعيش اليوم مع فرحة العيد، مع عيد الأضحى، وعيد الأضحى هو شكر لله عز وجل. لذلك الله سبحانه وتعالى قال وهو أصدق القائلين: لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم، كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. فالله سبحانه وتعالى لا يريد منا هذه الذبح، ولكن يريد منا أن نتقي الله عز وجل، أن نمتثل لأوامره، أن نشأن بين نواهيه، أن نقف عند حدوده. ونحن عندما نضحي فإننا نمتثل ونحيي سنة ذكرانا إبراهيم عليه السلام الذي فداه الله عندما كان يريد أن، عندما رأى في المنام أنه يذبح ابنه إسماعيل ففداه بذبح عظيم، ومن هنا جاءت هذه السنة. ما أذكر به أن الذابح عليه أن يحسن إلى هذه الذبائح، لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله كتب الإحسان على كل شيء، فإذا قتلتم فأحسنوا القتل، وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبح، وليحد أحدكم شفرته وليرح ذبيحته. سأل الله عز وجل أن يتقبل منها هذا النسك، إنه على ما يشاء قدير وبالإجابة جدير. السلام عليكم.